أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن
الرحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا
رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن
جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান ইয়া রহমানু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিয়িল বুরহান।